آه، أعزائي طلبة وطالبات الثانوية العامة، القطع الناقص هو حالة من حالات القطوع المخروطية. خدنا القطع المكافئ المرة اللي فاتت. المرة دي القطع الناقص وله صفات. ايه الصفات الأساسية بتاعته؟ خلينا نشوف على الرسم بتاعنا اللي قدامنا ده. اللي عندنا أول حاجة الشكل البيضاوي اللي قدامنا ده عبارة عن قطع ناقص. طيب ايه صفاته؟ عندي في محورين، محور صغير ومحور كبير. الكبير هو 2 بي، الصغير الكبير هو 2 اي، اسف 2 اي، والصغير 2 بي. طول المحور الاكبر 2 اي، طول المحور الاصغر 2 بي. طيب ايه تاني؟ اي نقطة تنتمي للقطع الناقص المجموع البعدين بين البؤرتين للقطع يساوي طول المحور الاكبر. طول المحور الاكبر 2 اي، مجموع البعدين ام اف 1 زائد ام اف 2 يساوي ال 2 اي اللي هو البعد بين الرأسين، بين الرأس الاولى والرأس الثانيه. في رأس عندي على محور السينات اللي هي اي وصفر، والرأس الثانيه على الجهه الاخرى سالب اي وصفر. وفي محور اصغر اللي هي نقطته النهائيه صفر وبي، ونقطته اللي تحت صفر وسالب بي. إذا كان متماثل حوالين محور إكس فأصبحت المعادلة بتاعتنا A تربيع اللي هي الكبيرة تحت الإكس تربيع. إكس تربيع على A تربيع زائد واي تربيع على B تربيع يساوي 1. وهنا إذا كان متماثل حول محور واي يبقى ال A تربيع تحت الواي مش تحت الإكس، لأن ال A تربيع بتتميز إن هي الكبيرة. يبقى إكس تربيع على A على B تربيع زائد واي تربيع على A تربيع يساوي 1. عندي في دليلين، الخط الازرق والخط الازرق اسمه الدليل، معادله الدليل. هنا هتبقى اكس تساوي a تربيع على سي، وهنا هتبقى واي تساوي a تربيع على سي. هنا اكس تساوي، هنا واي تساوي. اما العلاقه التي تربط بين البؤره والمحور الصغير والمحور الكبير هي العباره دي: a تربيع بتساوي B تربيع زائد C تربيع. هي دي العلاقة بين الثلاثة A و B و C. تعال نروح للسؤال الأول عشان ما نعطلكوش لأن دي مراجعة. بنقول السؤال الأول: إذا كانت معادلة القطع بتاعتنا القطع الناقص X تربيع على 4 زائد Y تربيع على 9 يساوي 1. مين الكبير عندنا هنا؟ لاحظ معايا الكبير التسعة، يعني الاي تربيع هي اللي تحت الواي 9. طيب معنى كده يا ابني ان على طول بالمره خد الجذر التربيع، يبقى الاي بكام؟ يبقى الاي ب3 على طول. وهنا محورنا المحور بتاعنا الاكبر هيبقى 2 اي، الاكبر هيساوي 2 اي. يبقى المحور الاكبر بتاعنا الواي مش الاكس، الواي. ليه؟ لان الواي تربيع تحتها العدد الاكبر، الواي تربيع تحتها 9. طيب معنى كده البؤره بتاعتي والدليل صفر وعدد صفر وي. طب تعالى نشوف البي تربيع. البي تربيع بكام؟ ب4. خد الجذر على طول، يبقى البي تساوي 2. طيب البؤره بقى العلاقه عشان اجيب الاي والبي، عندي الاي والبي موجودين، اجيب البؤره ازاي؟ من الدليل، من القانون. العلاقه بتربط ما بين الاي والبي. سي تربيع تساوي A تربيع، احفظ دي، A تربيع ناقص B تربيع. دي العلاقة اللي بتربط بين A و B و C عشان اجيب البؤرة. فهنا C تربيع هتساوي 9 ناقص 4، وده بيساوي 5. يعني اصبح السي بس بتساوي جذر 5، الجذر التربيعي ال5. يبقى المحور بتاعنا اللي هو مين؟ واي. يبقى طالما البؤرة على محور واي يبقى البؤرة على محور واي، يعني صفر وجذر التربيع ال5. دي البؤرة الأولى. والبؤرة الثانية اللي هي صفر وسالب الجذر التربيعي ال5. كده أنا بحل أول طلب. المطلوب الثاني اللي عندي طبعا رأس القطع احنا عارفينه هو طرفي المحور الأصغر. رأس القطع وطرفي المحور الأصغر هيبقى البي بتاعنا هم طرفي المحور الأصغر، هيبقى 2 وصفر
دول طرفي المحور الأصغر، وسالب 2 وصفر، وسالب 2 وصفر، دول طرفي المحور الأصغر. ليه؟ لأن هو يقع على محور واي، يبقى المحور الأصغر يقع على محور إيه؟ إكس، يبقى هنا بي وصفر وسالب بي وصفر. تمام. تعال نروح نشوف السؤال الثاني. اوجد معادلتي الدليل. السؤال رقم سي. معادلتي الدليل، الدليلين طالما عندي محورنا هو محور واي يبقى الدليل على محور واي، وطالما الدليل على محور واي يعني واي تساوي a تربيع على c بالموجب، والواي الثانيه الدليل الثاني سالب a تربيع على c، يعني الواي تساوي 9 على جذر التربيع الخمسة، والواي اللي في الجزء السالب سالب 9 على الجذر التربيع الخمسة. معايا كده؟ تمام. السؤال رقم كام؟ رقم طول المحورين، كل من المحورين ثم ارسم رسم تخطيطي. حلو، كلام جميل. طول المحور الأكبر، طول المحور الأكبر اللي هو 2A، وأنا عندي ال A طلع قيمته كام؟ الجذر التربيعي التسعة اللي هو 3، يعني 2 في 3 ب6، 2 ضرب 3 ب6. طب طول المحور الأصغر اللي هو 2B، يعني 2 ضرب 2، 2 ضرب 2 ب4. نبقى عندنا في الرسم البياني. أنا هرسم الرسم البياني بتاعي كالتالي. بص اسمع معايا عشان تعرف ازاي هرسم. ادي المحورين بتوعي، محور السينات وادي محور الصادات، هو متماثل حوالين محور ايه؟ حوالين محور واي. ادي اهو القطع الناقص ومتماثل حوالين محور واي، ادي واي اهو. يبقى اذا الجزء الصغير ده هو بي، الجزء الكبير ده ايه. البؤرة بتاعتي احنا عارفينها اللي هي جذر 5 وسالب جذر 5، ادي البؤرة وادي البؤرة. طيب وادي الرأس، الرأس هنا 3 0 و3 وصفر وسالب 3. شوف انا بحط كل البيانات بتاعتي انا جبتها. البؤرة طلعت 0 وجذر 5، يبقى دي 0 وجذر 5، وتحت 0 وسالب جذر 5. انا كده برسم رسم تخطيطي. اما الدليل بتاعي وهو الخط الافقي اللي هو ده الدليل، وهو واي تساوي 9 على الجذر التربيعي الخمسة فوق، وتحت في دليل زيه بالظبط كده نفسه، واي تساوي سالب 9 على الجذر التربيعي الخمسة. السؤال الثاني هو مديني المرة دي عكس السؤال خالص. مديني البؤرتين، ادي البؤرة والبؤرة يعني سي وسي، ومديني طول المحور الأكبر اللي هو 2A، وعايز يرسم. طب أنا أكتب معلوماتي بقى، يبقى سي تساوي 2، وطول المحور الأكبر، طول المحور الأكبر اللي هو 2A يساوي 6. اقسم على 2، اقسم على 2، يعني قيمة ال A بتاعتي تساوي 3. يبقى أنا عندي ال A وال C، يبقى مين ال B عشان أجيب معادلة القطع. العلاقة اللي بتربط ما بينهم C تربيع تساوي A تربيع ناقص B تربيع. طب أنا عندي C تربيع بكام؟ 4. 2 تربيع أكتبها لك بالتفصيل، 2 تربيع تساوي ال A تربيع 3 تربيع ناقص عندي ال B تربيع مش عارفينها. يا دوب أنت ودي ال B بتاع عكس الإشارة ورجع الاتنين بعكس الإشارة. يعني معنى كده أما أجي أقول قيمة ال B تربيع هتساوي 3 تربيع ناقص 2 تربيع، ودي 9 ناقص 4، يعني ال B تربيع طلع 5. طلع كام؟ 5. طيب محورنا ايه؟ بص خد بالك انا هعرف المحور منين؟ عدد وصفر ولا صفر وعدد؟ عدد وصفر. يبقى المحور بتاعنا محور الأكبر يقع
على محور اكس على اكس، المحور اكس، اكس اكسس او محور اكس. طب طالما يقع على محور اكس تبقى معادلة القطع شكلها ايه؟ خد بالك بقى معايا، من خلال انا عرفت على محور اكس اقدر اكتب معادلة القطع اكس تربيع على a تربيع زائد y تربيع على b تربيع. لاحظ معايا انا حطيت الاي تربيع تحت الاكس عشان محورنا هو اكس. 1 يساوي 1. دي الصورة القياسية لمعادلة القطع الايه الناقص. الاي بكام يا ابني؟ الاي ب3. البي بكام يا ابني؟ البي ب5. يعني اقدر اقول له اكس تربيع على 9 اللي هو 3 تربيع وواي تربيع على 5 يساوي كام؟ 1. هي دي الصورة القياسية للقطع، دي الصورة القياسية. وعايز ارسم رسم تخطيطي، ارسم له رسم تخطيطي ما في مشكلة. ادي محورين بتوعي، ادي محور الاكس ومحور واي. هو محورنا الاكس، يبقى اما اجي ارسم القطع بتاعي يبقى على محور اكس، ادي محور اكس اهو. طيب الدليلين هيبقى دليل كده لفوق ودليل تاني الناحية التانية لفوق برضه، ادي الدليل. طيب البؤرة بتاعتي اللي هي ايه؟ 3 و0، ادي 3 و0 ده الرأس، دي البؤرة بتاعتي اللي هي سي 2 و0 وادي 3 و2 سالب 2 و0، وهنا ال3 و0 اللي هي الرأس وادي سالب 3 و0 وادي سالب 3 و0. حلو خلاص. ادي الدليل اكس تساوي واكس تساوي مش واي. هناك كان لما كان محورنا الثاني كان واي يساوي، يبقى هنا اكس تساوي مش طالب هو الدليل. يبقى نقدر نكمل السؤال اللي بعده. المعادلة هنا يا جماعة مديني معادلة القطع وعايز طول المحور الأكبر وعايز البؤرتين. أنا هعمل إيه؟ هقسم، أخلي هنا 1، دي مش الصورة القياسية. إكس تربيع زائد 4 واي تربيع تساوي 16. لازم الصورة القياسية تبقى هنا 1، يبقى أقول له بالقسمة على 16 لكله. يبقى هقسم إكس تربيع على 16 وهنا 4 واي تربيع على 16 وهنا 16 على 16. هنا 16 على 16 في الواحد كده ظهرت الصورة اهي. طب و4 مع 16 يبقى الأربعة تحت، خليها تحت، يبقى واي تربيع على 4. طب وهنا اكس تربيع على 16 يبقى الاي بتاعتي الكبيرة، يبقى اي تربيع تساوي 16. خلاص عرفناها. تبقى الاي بس بتساوي كام؟ جذر التربيع ل 16 اللي هي 4. يبقى طول المحور الأكبر خلاص اتعرف، طول المحور الأكبر 2A، 2A يعني 2 في 4 ب8. ويبقى كده حلينا السؤال بتاعنا. البؤرة، طالب البؤرة والرأسان، يبقى لازم اجيب له الرأسان بتاعتي. محورنا اكس، محورنا المحور الاكبر اكس. ليه؟ لان ال 16 تحت الاكس، يبقى محورنا اكس. حلو. يبقى البؤرة بتاعتي 4 هتبقى الرأسين 4 و0 ده الرأس الاولى، والرأس الثانية دول الرأسان. هكتب له الرأسان ثم سالب 4 و0. هو طالب السؤال كده. طب وعايز البؤرة، اقوم راجع وكاتب القانون اللي بيربط بين البؤرة والرأس والبي. A تربيع ناقص B تربيع، احفظها على طول. قطع ناقص يبقى هنا ناقص على طول، قطع زائد يبقى هنا زائد على طول. يبقى السي بتاعتي مش معروفة، اقول له سي تساوي الاي بتاعتي بكام؟ ب 16. البي بتاعتي بكام؟ ادي البي تحت فيها البي اهي. البي تساوي تربيع تساوي 4، يعني احط له هنا 4 اطرحهم يبقى كام؟ 12. يعني اذا السي تساوي جذر ال 12. الجذر التربيعي لدول، كام؟ 12. يعني البؤرة بتاعتي الجذر التربيعي ل 12 اللي هي 2 جذر 3 التربيعي.
طب واحنا على محور اكس، يبقى 2 جذر 3 وصفر، والبؤرة الثانية دي الاف 2 اف 1 اللي هي البؤرة الثانية سالب 2 جذر 3 وصفر. ادي البؤرتين اللي هو طالبها.